السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلينا هردفتوتا دعوتوتا خينا ورقا نور دفاتر تن إن شاء الله ما قال من بوليس نجيك أبدي مسجين كيسني سنجيك أبا هواسني كيسني سنجيك أبا وري هدو يا دواتر تن وما هي دينا سنجنا إن شاء الله نجيت تجرا وانتي سكنتان دوران جامات رسول نفشلي الحمد لله ربين نجيومان الدجلتي واتكا هميني تكلين انتامني إن شاء الله مقالا مينيابوليس كسوما مسجيني خيسان مزيد توفيق لين نانوني ريفرسايد سيدر لين نجيك أمنا وما يادنا خنو نجيان مغربا سلامي فتكمني نجيان حواسا الدجل تجرا إن شاء الله جرون أكما دوراني تتفوفتي واتكا ياد دوينا مقالا نجيك أبدي ورانا في بوليسنيس بكهوندا إيكم سكاغارتي قولاني ركون تكملين چنكين تكملين نجيان إن شاء الله نمني بوبيها تقلو جرا أقاسم اسم بيزو في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوف موجود أوكي.